اعوذ بالله. غلط. اوعي يا بنت، تعالي هنا، تعالي هنا يا بنت، تعالي هنا، تعالي هنا يا بنت. انت يا بنت، يا مس هنا، امسكيها يا مس هنا، انت فين يا مس هنا، امسكيها. اوعي تطلع من البيت، اوعي تطلع من البيت يا بنت، تعالي هنا يا بنت. حكيم عرف ده هيقتلني. ادخلي ادخلي، تعالي. انتوا يا بهايم اللي هناك، يا بهايم، حرام عليك. جبريه فوزيه، خشي خشي. البنت دي خرجت ازاي؟ سهتني. سهتك؟ سهتك كيف؟ والبهوات كانوا فين؟ فين مروان وحسن؟ مراتك كانت عايزه تموتني. دبابه في اصل وشك قاعده تفرك وتحرك، ما قدرتش عليها كده. يا عم حبسني كده زي البهايم؟ عايز تجوزني ابنك بالعافيه يا عمي؟ لمصلحتك انا اضرب مصلحتك. طب ما تعرف مصلحه ابنك الاول. ما اسمعش منك كلمه. مش عايز تسمع ولا كلمه، ومش عايز تسمع ولا حاجه غير عقلك وبس، اللي عقلك بيقوله لك وبس. شايفنا كلنا بنقع قدامك، بناكل في بعض، كل ده بسببك يا عمي. اخرس خالص، ما اسمعش فيك حس، فاهمه؟ انت مش عايز تسمع الحقيقه، بس انا عايز اقول لك على حاجه بقى، ان البنت خلاص بيقع، ويوم ما هيتهدى هيتهدى على دماغك لوحده. اخرسي جبريه، خد البنت دي طلعها فوق احبسيها. مش قلت لك امهم رضعاهم غير اللي ما كنتش مصدقني؟ ايه انت قلبك اللي مليان حنيه. يلا ما اسمعش حس ليكم. يلا قول يا عم، هو انت صحيح هتبني تراب جديده؟ تسالي ليه؟ يعني عايز اعرف بقى هتاخد لك دي فيها كام فدان؟ هقول لك انا على حاجه، هقول لك على رايي. حلوه اللي على الطريق دي شرحه كده وهواها هيرد الروح، بس يا ترى بقى القبر هيشيل معاه كام قراط؟ قراري يلا يلا.